24 اهلا وسهلا بكم. انا في البث المباشر هنا من لف نطاق السفار الامني غير مسبوق في هذه اللحظات كما كتبوا معنا في البث المباشر تحسب لاي طريق قد يحدث فيما يخص انتشار الخبر عبر الفيسبوك فيما يخص الاجراء الجماعيه كما كتبوا معنا في هذه اللحظات من قلب المعبر الحدودي باب 6. لاحظوا السفار الامني اللي كاين في هذه اللحظات يعني الكثير ديال السيارات ديال الوطني كباقي مدينتها امس ديال الدرك الملكي. مباشره من لف نطاق متابعينا السفار الامني كبير في هذه اللحظات هنا بجنبات الطريق اتجاه معبر الحدودي باب 6. طبعا تحسب على اي طريق قد يحدث مستقبلا. هذه الاجواء في هذه اللحظات هنا بمدينه لف نطاق على الكثير ديال المواطنين تتابعوا هذه العمليه على اثر الحمله ديال الترويج عبر شبكه التواصل الاجتماعي اللي دعات مجموعه ديال الشباب للهجره الجماعيه او الهجوم الجماعي صباحه يوم الاحد القادم. اذا اليوم جمعه السبت والاحد، ولكن التذكير انه تم ايقاف 5 ديال الاشخاص اللي تم وضعهم في هذه اللحظات السجن تطوان بتهمه التحريض. للتذكير ان هذو ال5 اللي تم اعتقالهم كاملين خارجين المدينه. اذا لاحظوا معنا السباق السفار الامني اللي كتعرفوا مدينه تطوان عفوا في نطاق في هذه اللحظات المسبنه وصولا الى المعبر الحدودي باب 6. لان السفار الامني كبير في هذا الاثناء مسبنه تحسب لاي طريق قد يحدث على جنبات الطريق هنا في نطاق امس كانت سيارات درك الملكي كذلك حمله استباقيه بمنطقه الفيضاق وبليونش كما كتبوا معنا هنا في هذا الاثناء. اذا جميع التأمينات الامنيه مختلف المصالح سواء الشرطه القضائيه او التدخل السريع او شرطه المرور او التدخل السطور، يعني عدد كبير ديال السيارات ديال الامن خصوصا الشاحنه لضخ المياه كما كتبوا معنا هنا بمدينه لف نطاق على مقربه من المعبر الحدودي كما كتبوا معنا في هذا اللحظات. لان السفار الامني كبير متابعينا تحسب على اي طريقه يحدث صبيحه السبت والاحد على اثر بلاغ او الحمله الفيسبوكيه للاسف اللي دعات الى الهجره غير الشرعيه والهجوم على مدينه سبته المحتله صبيحه الاحد. اذا هذه الاجواء متابعينا هنا كما سمعتوا معنا امس عناصر الدرك الملكي كذلك اللي قامت بحمله استباقيه تحسب على اي طريق قد يحدث. للتذكير اننا نهضروا على مدينه الفيضاق الملاش كثير. مدينه الفيضاق الان كتعيش الامرين، تعيش ازمه خانقه، ولكن السبب هو الاغلاق ديال المعبر الحدودي تزامنا مع الجائحه. عدد كبير ديال الشباب ديال الفيضاق اللي للاسف اللي ضحوا بحياتهم ولقاو الحبس ديالهم غرقا هنا هذا الشاطئ اللي امامكم متسابقين. اذا هذه الاجواء متسابقين اليوم 24 لاحظوا السفار الامني الكبير اللي كتعيشوا مدينه الفيضاق في هذه اللحظات تحسبا لاي طريق قد يحدث حسب طبعا الترويج عبر شبكات التواصل الاجتماعي الفيسبوك. اذا متابعينا كما كتبوا معنا في هذا الاثناء يعني السفار الامني كل كلمه من هنا الكبير ديال السيارات طبعا حمله استباقيه اليوم الاحد لانه دعت على كثير ديال شبكات التواصل الاجتماعي اللي دعت الشباب للهجوم او الهجره الجماعيه بحرا عبر مدينه سبته المحتله. طبعا هذا الشيء اللي خلق واحد السفار واحد الهلا عروف طبعا بالنسبه للشباب وبالنسبه للعائلات ديالهم والامهات ديالهم. هذه كذلك رساله مفتوحه لكل الاباء وكل الامهات لانه بالفعل هذه الهجره الجماعيه كما تبعتوا معنا في مباشر سنه ان خلفت عدد كبير ديال الضحايا. شفنا عدد كبير ديال الشباب اللي لقاو الحبس ديالهم غرقا هنا في هذه المنطقه. اذا متابعينا 24 احنا مازال معكم في البث المباشر من مدينه سبته المحتله كما كتبوا معنا والسفار الامني كبير في هذه الاثناء تحسبا لاي طريق قد يحدث كما تبعتوا معنا امس هنا من هذه المنطقه بالضبط في مدينه الفيضاق كانت حمله تمشيطيه لعناصر الدرك الملكي والقوات المساعده مجموعه من المناطق. بالتذكير انه اليوم تم ترحيل عدد كبير ديال القاصرين والمعتقلين اللي تم ايقافهم صوب المدن ديالهم البعيده. كذلك تم ايداع 5 ديال الاشخاص في سجن تطوان بعد ما تم اعتقالهم من خارج المدينه على اثر التهمه ديال التحريض الشباب في خصوص الهجره الغير الشرعيه او تنظيم حامله صوب مدينه سبته المحتله. اذا السفار الامني كبير كما كتبوا معنا هنا في هذه اللحظات متابعي اليوم مشاهد اجواء سباقيه. طبعا عدد كبير ديال المواطنين هما دورهم تيتابعوا هذه العمليه لانه تحسبا لاي طريق قد يحدث. هذه الاجواء متابعينا هنا في مدينه لف نطاق هذه اللحظات كما كتبوا معنا السفار الامني بكل كلمه منها. عدد كبير ديال الضحايا للاسف اللي لقاو الحتف ديالهم غرقا هنا بعد ما غامروا حياتهم من هذه المنطقه كما كتبوا معنا في دخول مدينه
مدينه سبته المحتله بالسباحه، فئات عمريه مختلفه، شباب وشابات، نساء ورجال، الكل الان تيفكر انه يهاجر من هذه المدينه، مدينه الفريدق. ولكن الان ما بقاوش غير السكان ديال الفريدق فقط، ولكن رجع كبير ديال الشباب مختلف المدن المغربيه اللي حاجوا بكثافه من اجل الدخول. طبعا الحمله السباقيه كما قلت الامن الوطني والدار كذلك القوات المساعده والسلطات المحليه على مستوى تراب عمليات المدينه الفريدق تتصدى لكل هجوم محتمل، خاصه صبيحه الاحد. اذا على اثر ذلك كما قلت حسب البلاغ اللي صدرته سلطات عمليات المدينه الفريدق سلطات الامنيه انه تم توقيف عدد كبير من المشتبه بهم، خاصه اليوم تم ايداع 5 ديال الاشخاص سجن تطوان المعروف بسيومال، 5 ديال الاشخاص بتهم ديال التحريض. الغريب في الامر كما قلت متفقين ان هذه الاشخاص اللي تم ايداعهم هذا السجن ما عندهم حتى علاقه بمدينه تطوان، يعني غرباء على المدينه، قاموا بحملات تحريضيه عبر مواقع التواصل الاجتماعي. امامكم مدينه سبته متسبعين استنفار امني كبير، عدد كبير ديال الشباب ديال المنطقه بالفعل تيستنكروا هاد الازمه الخانقه اللي كتعرفها مدينه الفريدق، لان بقينا كنشوفوا فئات عمريه مختلفه، حتى الاطفال حتى القاصرين تيحلموا بالهجره بعد ما تم تحريضهم بطريقه او باخرى، لانه طبعا حنا بالنسبه للقاصر الدراسه هي الاهم، ولكن هذه المشاكل ديال اغلاق المعبر الحدودي حتى هي ساهمت بشكل او باخر في تفاقم الازمه الخانقه اللي كتعرفها مدينه الفريدق. ولكن الغريب في الامر هو انه تم تحريض خارج مدينه الفريدق من طرف بعض الصفحات الفيسبوكيه اللي كما قلت احيانا كتكون طبعا النتيجه للاسف سلبيه. عدد كبير ديال الشباب اللي لقاو الحشد ديالهم غرقا هنا من هذه المنطقه متسلله، واللي ادت الى مصرع عدد كبير ديال الشباب، خصوصا فئات ريافعه وفئات عمريه مختلفه. اذا من قلب الفريدق متسلله بدا اغلاق المعبر الحدودي تزامنا مع جائحه كوفيد، جعلت مدينه الفريدق نعتبروها مدينه الاشباح، بدون عمل بدون فرص ديال الشغل، الشيء اللي دفع عدد كبير ديال الشباب انهم يفكروا الهجره الغير الشرعيه بهذه الطريقه للاسف. اذا السفر الامني مازال مستمر هنا في المعبر الحدودي منسبي اليوم. لاحظوا الاجواء جميع التامينات الامنيه هنا منتشره على جنبات مدينه الفريدق كما كتابعوا معنا في هذا البث المباشر. كما كتابعوا معنا متابعين اليوم كانت مباشره من الفريدق على المنطقه الحدوديه مدينه سبته المحتله اللي امامكم. لاحظوا استنفار امني كبير، طبعا تنسيق جل المصالح الامنيه سواء الامن الوطني او الدرك الملكي والقوات المساعده المنتشره من هنا وهناك، اللي الو صح اوك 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 اوك. كتابعوا معنا متابعين عدد كبير ديال المواطنين تيتابعوا هذه العمليه السفر الامني من كل منطقه، طبعا من النقاطات السكنيه والفنادق المجاوره هنا لمدينه الفريدق. انطلقت عمليه متابعين في اتجاه المعبر الحدودي باب سته كما كتابعوا معنا. السفر الامني بكل كلمه من معنى تحسب لاي طريقه بحدود، خاصه بعد الحمله الفيسبوكيه التحريضيه للهجوم الجماعي صبيحه الاحد. للتذكير انه تم ترحيل عدد كبير ديال الشباب صوب مختلف المدن المغربيه بعد الحمله ديال الاعتقالات اللي قامت بها السلطات الامنيه سواء في الفريدق او في تطوان او المضيق او طريق السيار، كذلك بالنسبه للدرك الملكي والقوات الامنيه. اذا هذه هي الاجواء متابعينا كما كتابعوا معنا هنا في مدينه الفريدق. لاحظوا متابعين اليوم 24 مباشره من الفريدق. السفر الامني كما كتابعوا تحسب لاي طريقه
يحدث فضيحه حامله اسم الحمله الفيسبوكيه اللي دعوها مجموعه ديال الشباب، وللاسف تم ايقافهم كذلك اعتقالهم